رجعنا ليكم مرة تانية في برنامج دكتور هيلث، أقرب وأكبر منصة طبية في مصر والشرق الأوسط. الأدوار المتكررة عند الأطفال بقت معاناة عامة في بيوت كتيرة، خصوصا للأطفال تحت سن ال5 سنين، لأن جهاز مناعتهم لسه في مرحلة التعلم، وبيكون خبرته من الاحتكاك بالبيئة اللي حواليه لسه قليلة. لكن لما نزلات البرد والكحة والحرارة تبقى بتتكرر بشكل ملحوظ، هنا لازم نقف لحظة ونسأل نفسنا، هل الجسم واخد الدعم الكافي؟ احنا مش بس بنعالج العطس او الدور الحالي، وعشان كده هيكون معانا النهارده دكتوره رانيا حجازي، استاذ طب الاطفال وقلب الاطفال بكليه الطب القصر العيني، واللي هتوضح لينا كل حاجه. ازيك يا دكتوره رانيا؟ دكتوره ولاء، كالعاده منوراني. مبسوطه ان انا معاكي. الله يخلي حضرتك، منوراني ومشرفاني ومنوره برنامج دكتور هيلث. ميرسي دكتوره ولاء، وميرسي على اختيار الموضوع المهم جدا اللي بيشغل بال كل الامهات. وهو فعلا الفتره دي كل الامهات بتيجي بتشتكي لنا في العيادات، يا دكتوره رانيا انا ابني بيعيا كتير، ادوار برد ورا بعض، ما بيلحقش يخف من دور يخش في دور. هل الطفل ده في مشكله في مناعته، ولا حضرتك بتقولي للام ايه؟ لا، اول حاجه بقولها لها ان احنا الجهاز المناعي بتاعنا يا دكتوره ولاء محتاج يتمرن، لازم زي ما حضرتك عارفه يتدرب، لازم يبقى عنده ذاكره، بمعنى ان انا بتعرض للميكروب علشان خاطر الوقت اللي بياخده عشان تبتدي يتفاعل معاه الجهاز المناعي ده محتاج تدريب، يعني لازم يكون اتعرضت للميكروب مره واثنين عشان خاطر اقدر اتفاعل معاه بسرعه. فطبعا طبيعي الطفل لسه اول مره يروح حضانه وبيتعرض لاطفال عندهم عدوى كتير انه هيعيا كتير، لكن لو الموضوع زاد عن حده يبقى لازم نحسب تاني هل الطفل ده حياته سليمه واخد الدعم اللي هو محتاجه، ولا ممكن اعدل حاجه تقلل الادوار كعدد وكمده وحده. يعني حضرتك لو الطفل بيجي له ادوار كتيره، حضرتك بتنصحي ان احنا ممكن نشوف ايه المشكله ونبتدي نعدل ده، ندعم المناعه بتاعته. طب ايه الحاجات اللي بتنصحي بيها ممكن تكون فارقه مع مناعه الاطفال وتفرق معاهم في ادوار البرد اللي شغاله اليومين دول؟ حاجات كتيره قوي بسيطه في حياتنا، اللايف ستايل بتاعنا محتاج يتظبط شويه، يعني بمعنى عدد ساعات النوم بتاعه الطفل مهمه جدا، الاطفال اللي بتسهر قوي صح. وبتقلب يومها دي بتعيا كتير جدا. الطفل اللي ما بيشربش ميه كفايه مناعته ضعيفه، بيلعبش رياضه خالص مناعته ضعيفه، بياكل الاكل اللي احنا عارفينه كله والاكل البايظ، يعني بمعنى ان هو عاداته الصحيه في الاكل مش مظبوطه والتغذيه بتاعته مش سليمه، برضه هيعيا كتير. طبعا كلمه بالذات التغذيه يعني ده بيت كل داء، ان احنا بناكل غلط. عدد الحاجات اللي احنا محتاجينها عشان ندعم المناعه بتاعتنا محتاجه اكل متنوع جدا، ساعات بتبقى النصيحه دي صعبه اطبقها في الاطفال. انت عارفه الاطفال كتير منهم بيكي، مش كل حاجه بيحبها في الاكل، لازم بياكل عدد معين من يعني الاكلات، في ناس ما بتحبش الخضار خالص ولا الفاكهه، وبالتالي فايتهم كل الحاجات المهمه. في الاطفال دي محتاجين ان احنا نفكر نديهم سبلمنتس او حاجات بتدعم المناعه بتاعتهم بصوره مكملات غذائيه. طب لو دكتوره رانيا حجازي هتكتب لطفل او توصف له مكمل غذائي يدعم مناعته، تحبي حضرتك المكمل الغذائي ده يبقى فيه ايه؟ في حاجات مهمه جدا، وكويس قوي السؤال اللي انت سالتيه ده، لان طبعا السوق بقى مليان حاجات كتيره جدا بتدعي انها بتدعم المناعه، بس في حاجات بصراحه ما بتقربش اصلا ناحيه المناعه. لما اجي اكتب سبلمنت محتاجه قوي ادور على الحاجات المهمه اللي بتساعد الطفل ده ان المناعه بتاعته تشتغل بسرعه وتشتغل بشكل سليم. حاجات زي الفيتامين سي، الزنك، الاكنيشيا، البيتا جلايكان، الحاجات دي كلها وجودها مع بعض كمان في منتج واحد ممكن يساعد ان الطفل ده، الحاجات دي بتساعد الشغل بتاع بعض، يعني الزنك والاكنيشيا بيستفيدوا جدا من وجودهم في نفس المنتج، وده بنسميه السينرجستيك افكت. فمهم قوي ان احنا لما نيجي نختار سبلمنت للطفل بتاعي او المريض بتاعي انه يكون فيه المكونات دي، علشان خاطر اطمن ان المناعه بتاعته هتلاقي الدعم اللي هي تستاهل. والله يا دكتوره رانيا حضرتك افدتينا جدا وافدتي الامهات كلهم، وباذن الله دايما منوراني في برنامج دكتور هيلث، وميرسي لحضرتك جدا، شرفتيني. ميرسي يا دكتوره ولاء، الله يخليكي. ولسه مكملين فقراتنا في برنامج دكتور هيلث.